انتبهوا يا جماعة، كل حدا عم يحول مصاري إلى سوريا، إلى العراق، إلى أفغانستان، إلى أي بلد تاني من ألمانيا. هذا الموضوع انطرح اليوم بالإعلام الألماني، وتحدثوا أنه أمر غير قانوني وبيعرض صاحبه واللي عم يشتغل بهالشغلة لمساءلة قانونية كبيرة. ذكر الإعلام الألماني ليش هالموضوع غير قانوني، وقالوا أنه عم يستغل من قبل ناس لتبييض الأموال أو دعم جهات غير قانونية، مع أنه أغلب الناس بتحب تساعد أهلها بسوريا مثلا بحكم أنه الوضع المادي تعبان هنيك. طيب هلأ نبهنا عن المشكلة، في ناس رح تكتب بالتعليقات ما أعطيتونا حل، كيف بدنا نحول بطريقة نظامية ونساعد أهلنا؟ لهيك يا جماعة اللي بيعرف أي طريقة لتحويل الأموال نظامية لمساعدة الأهل بسوريا، العراق، الأردن، أي بلد كان، يفيد الناس بالتعليقات طبعا إذا كان متأكد. وللمزيد من الأخبار أصدقائي اشتركوا بالقناة، تضلوا بألف خير وسلام.